Bonjour, je sais que tu sais, et tu sais que je sais. Je suis au deuxième feuilleton du contenant, pas du contenu. Le contenant هو المحل تنطيبوا الماكلة ديالنا والمحل تنقدموها et le contenu هي الماكلة. حبيت نهضر على le contenant والبارح هضرت على النحاس على le cuivre avec les problèmes diallo, avec les dangers diallo et qu'il faut le couvrir en étain. وعدد ديال الاشياء يمكن يوقعوا à cause de la libération du cuivre dans nos repas. Aujourd'hui, puisque c'est le dossier le plus fréquent au Maroc, حنا تنخدموا بالطواجن وهاد الطواجن تنعرفهم من نهار اللي خلقيت با ويما الله يرحمهم كانوا تيطيبوا بالطاجين. إلا مشيتي للشامة ديال المغرب كتجبر واحد على توت او لون دي روت الحرايش داكشي كلهم تيبيعوا الطواجن، سواء هاد الطاجين هذا اللي افيك بومبي سواء هاد الطاجين اللي كونيك. وحبيت نهضر على هذا الموضوع لأن هذا الموضوع شكل خطير على الصحة ديال بنادم وما تنديولاش الغاية. ما تنهضرش على لو كونتوني بسلامة خيركم. هاو ان تاجين ميرديو كي بلان دو سوربريز لأنه مصوب بالفول والبطاطا سميتها الحامض والخرشوف ومطيشة وشنو كاين اخر خيزو وهادشي كله بيو ما كاين اللحم. وهذه ساعة ونص تيطيب تا ويلعب تنديبة 130 degrés pas plus 140 degrés ساعة ونص ساعتين وغادي نصطابو ان شاء الله بالصحة والراحة اللي غادي يجلس ياكلوا معايا un plat bio. Mais seulement il faut le cuisiner dans un contenant non dangereux et non toxique. المشكلة هي أنه وقعوا دي بروغري هو أنه بداو تيقبطوا الطواجن وتعملوا لهم ان فيرني باش يكونوا غزلان، وهذا لو فيرني ما كاينش ما ألعن منه لأنه il contient du plomb. وهذا لو فيرني هذا لو بلون ما موجودش في هذا الشيء، هذا موجود في الكحول وما موجودش هذا موجود حتى في الطاوس. الناس يحماقوا على الغطران ديال الطاوس ولكن تصبغوا بالصباغه وهذيك الصباغه اللي فيهم فيها دو بلون بحيث انه تناكلوا وما تحسبنا تناكلوا بيو حتى داكشي باش ناكلو خصنا نحضر راسنا منه. الوغ اللي تنصحكم هو تاخذوا الطاجين بلا فيرني ويكون عنده واحد التقيبه باش تخرج التنفس ويكون مصوب بالطين دو لا تير كويت وقبل ما تخدموا به باش ما تجيكم الطاجين الاول فيه داك النغمه ديال التراب خصكم تخليوه يغلي اولا واحد المده ديال ساعه ساعتين à 150 degrés ومنين يفضي بالماء وداك الشيء دير فيه حتى داك الماء دير فيه شويه العطريه باش ياخذ داك القنوت ديالو داك لي بور ديالو تيعمرو بداك العطريه. منين يفضي غادي دير فيه شويه الزيت باش داك التقابي ديال لي بور ديالو تيعمرو باش ما يتهرسلكش. هاد الطاجين ديال الطين ملي تتشريه خصك تخليه 24 ساعه عندك في قبل الماء باش يشرب راسو ويشد راسو بحال داكشي اللي تعملو في الزليج. الزلايجي ملي تيجي يزلج الارض تيهز داك لي كارو تيخليهم 24 heures dans l'eau. Eh ben c'est la même chose. Alors voilà un petit peu. Si vous ne faites pas attention et vous préparez tous vos plats avec des tagines vernissées, avec des tagines aussi taos, vous risquez d'attraper une maladie qui s'appelle le saturnisme, intoxication au plomb. Elle peut être dangereuse, elle peut être même mortelle, elle touche les reins, elle touche le foie. ما غادي نهضركمش على الملامح ديالها اللي حاب يعرفها غادي يدخل الانترنت وغادي يجبر شكون سي لو ساتورنيزم. Alors, qu'est-ce qu'il me reste à vous dire? Je vous aime. Si vous devez cuisiner dans des tagines, choisissez des tagines non vernies
et faites les préparations préliminaires avant de les mettre au feu. عمرك ما تدخلوا في الفران، عمرك ما تعمل به 200 degrés 300 degrés باش ما يتهرسلكش. Et je vous souhaite une bonne appétit. Vive le tagine marocain, le tagine algérien et pourquoi pas, et le tagine tunisien. Et vive le Maroc!